طب نرجع تاني للقلوق. القلوق ده القلوق اتعرض بقى لطرق. ايه؟ اتساب وهو طفل، اتساب كذا مره، واتساب باشكال مختلفه. اوكي. وممكن يكون اتساب عاطفيا، يعني باباه ومامته مشغولين عنه طول الوقت، موجودين بس مش مدينه اهتمام، فبيكبر عنده تعطش وادمان للاهتمام، تعطش وادمان للاهتمام. فللاسف بيعمل ايه؟ بيلعب لعبه كده ان هو بيهتم بالاخر زياده عن اللزوم، وبيديله زياده عن اللزوم علشان الاخر يهتم بيه. هو فاكر ان اللعبه تيجي كده. انا لما اديك اهتمام واديك حب رعايه وحب ورعايه، فانت هتستجيب لي وهتديني نفس الشعور اللي انا بديهولك. وانا بعمل كده ليه؟ عشان عايزه اتشاف. يعني انا بعمل كده من جرح مش من اتزان، انا عماله ادي عشان انا اتشاف. فعشان كده سبحان الله الرد الطبيعي اني مش هتشاف. وطبعا المتجنب يجري. المتجنب بقى كل ما القلوق يساله انت فين، وانا قلقان عليك، وانت اتاخرت ليه، وانت بعتني ليه، وانت سبتني. بصي بقى القلوق قاعد يوم جات له سفريه في مكان ما فيهوش شبكه، المتجنب تبعت له تقول له هو انت سبتني؟ الله الدرجه دي. هو انت عيان؟ هو انت في المستشفى؟ مره في التانية في التالتة بتكتشف انه لا عيان ولا في المستشفى ولا مشغول. وتسامح. ايه؟ وبتسامح. لا، هي مره في التانية في التالتة بتبدا تنتبه ان المخاوف اللي جواها دي مش حقيقيه.